حذاء والدته أنقذها من الموت. أسرار فلاديمير بوتين الذي أمر بغزو أوكرانيا. واحدة من أسوأ الصدف على مر التاريخ. امرأة عادت من الموت لتنجب أشر رجل في القرن 21. رجل بيده مفاتيح أضخم ترسانة نووية حول العالم ويلوح بها يمنة ويسرى لتمرير غاياته. وبلطجي كبير يدعم عصابة من الأشرار تحكم العديد من الدول في مشرق الأرض ومغربها. وعراب الدكتاتورية الحديثة. خلال الحرب العالمية الثانية كان الاتحاد السوفيتي يعيش ظروفا اجتماعية وطبية واقتصادية سيئة للغاية. كان سبيريدون بوتين جنديا في البوليس السري، وكانت زوجته ماريا شولوموفا عاملة في أحد المصانع. وعند حصار لينينغراد من قبل القوات النازية في العام 1942 مرضت ماريا وخسرت طفليها وعجز الأطباء عن علاجها. وللضرورة إلى سرير فارغ في المستشفيات السوفيتية لعلاج مصابي الحرب، قام الأطباء بنقل ماريا إلى صالة تجمع فيها الجثث قبل دفنها. وبالفعل تم نقل ماريا مع عشرات الجثث، لكن الصدفة التي وقعت عندما لحق بها زوجها إلى المقبرة ولاحظ أن حذاءها قد تحرك ليكتشف أنها لم تمت بعد، ويقوم بنقلها ورعايتها إلى أن استعادت عافيتها وتكمل حياتها وتنجب فلاديمير بوتين الرئيس الروسي الحالي والشخصية الأكثر خطراً على الكوكب في الوقت الحالي. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو حياة الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، طفولته وشبابه وصعوده إلى سلطة أضخم قوة نووية في العالم. نشأته وتعليمه. ولد رئيس روسيا الحالي فلاديمير بوتين بتاريخ 7 أكتوبر من عام 1952 في مدينة لينينغراد والمعروفة حاليا سانت بطرسبرغ. كان أصغر الأبناء لوالديه، وكان يحب الرياضة وخاصة رياضتي الجودو والسامبو، وهي نوع من الفنون القتالية، كما كان عضوا في عصابة محلية في مراهقته. حين بلغ سن الالتحاق بالمدرسة ألحقه والده بمدرسة بسكوفلاين القريبة من منزل العائلة، وقد وصفه معلمه في تلك المرحلة بأنه مثير للمشاكل. وفي مطلع شبابه كان محبا للأنشطة الشبابية والمغامرات، ورغب فيما بعد بالانضمام إلى جهاز المخابرات السوفيتي. التحق بالمدرسة الثانوية ثم بالجامعة ليتخرج من كلية الحقوق في عام 1975، وفيما بعد حاز على درجة الدكتوراه في الفلسفة الاقتصادية، وبعدها انضم إلى الحزب الشيوعي للاتحاد السوفيتي قبل أن يبدأ مشواره إلى زعامة الكرملين ويلتحق في لجنة أمن الدولة KGB أو أجهزة الاستخبارات السوفيتي. بوتين الجاسوس. عمل بوتين في الدائرة الثانية من الKGB، وكانت هذه الدائرة معينة بمكافحة الإرهاب، وكان بلاؤه في الخدمة ممتازا للغاية. وقبل أن يلمع نجمه ويصبح واحدا من الاستخباراتيين اللامعين، قامت إدارة الKGB بنقله إلى الدائرة الأولى المعروفة بسريتها البالغة والمعنية بأنشطتها الاستخباراتية الروسية خارج الحدود. وابتعث بعدها إلى ألمانيا الشرقية، حيث أسس شبكة لا متناهية من الجواسيس والجواسيس على الجواسيس، حتى أصبحت خيوط ألمانيا الشيوعية حكومة ومؤسسات وشعبا بيده، وكأنه حاكم تلك البلاد يعلم صغائر أمورها ولا يخفى عليه أي من تفاصيلها. ارتفعت رتبة بوتين وكان عاملا ناجحا، أدى كل مهامه وأشرف على عمليات اغتيال وتهريب واعتقالات، حتى أصبح برتبة رائد يجيد الألمانية كأي مواطن ألماني. في تلك الأثناء كان قد وسع من شبكة جواسيسه حتى امتدت إلى ألمانيا الغربية وفرنسا والنمسا، ولم يحالفه الحظ في توسيع سيطرته الاستخباراتية على أكثر من ذلك، عندما قام الألمان المناهضين للشيوعية بهدم جدار برلين وإعادة توحيد ألمانيا في نوفمبر من عام 1989. سارت الأمور بوتيرة متسارعة وخرجت عن سيطرة كل الأطراف، ليجد بوتين نفسه محاصرا في فيلة الKGB في مدينة درزدن، ليقوم على الفور بجمع كل ما فيها من وثائق على صلة بالسوفييت
وإتلافها حرقاً. حاول مع مجموعته منع اقتحام المبنى بحجة أنه مبنى دبلوماسي يتمتع بالسيادة السوفيتية، لكنه لم ينجح. وعندما دخل الألمان إلى المبنى عرف عن نفسه بأنه موظف مدني يعمل كمترجم، وأن المجموعة التي معه هم مجموعة الخدمة من الطباخين وعمال نظافة وحرس. وأخبر الألمان بأن ضباط المخابرات السوفيتية والعملاء والجواسيس هربوا إلى موسكو وتركوهم خلفهم. قامت السلطات الألمانية بتوقيفهم لعدة أيام، ثم أرسلتهم إلى موسكو، ولم تكتشف خديعة بوتين إلا بعد مضي عدة سنوات. وما إن وصل بوتين إلى موسكو حتى قام بتقديم استقالته وأعلن اعتزاله العمل الاستخباراتي واللحاق بالنشاط السياسي، الأمر الذي لا يمكن نفيه أو تأكيده، رغم أن الدلائل تشير إلى أن بوتين لا يزال رجل الظل لجهاز الاستخبارات الروسي، والذي يعمل تحت إشرافه بشكل مباشر حتى اليوم. أدواره السياسية. بدأ مساره السياسي في أوائل التسعينيات عندما عمل كأحد مساعدي أناتولي سوبتشاك عمدة سانت بطرسبرغ آنذاك، والذي كان قبل ذلك أحد أساتذة بوتين في الجامعة. وفي أيار عام 1995 قام بتنظيم فرع سانت بطرسبرغ لحزب وطننا روسيا وإدارة الحملة الانتخابية للحزب. وفي عام 1997 عين نائبا لمدير ديوان الرئيس يلتسن، الذي عينه فيما بعد مديرا لجهاز الأمن الفيدرالي، وفي وقت لاحق تم تعيينه رئيسا للوزراء. وعلى ما يبدو أن هذه المرحلة من حياة بوتين هي الأكثر غموضا، حيث يبدو أن بوتين كان أساسا على رأس الاستخبارات الروسية بشكل سري، وكان يرتب الأمور ويخطو بخطوات مدروسة لاستلام الحكم دون أن يثير الشكوك أو أن يواجه العراقيل. وفي عام 1999 تولى مهام رئيس روسيا الاتحادية بالوكالة بعد تنحي الرئيس يلتسن، ثم ترشح للرئاسة وفاز بالانتخابات في عام 2000 بنسبة 53% من الأصوات. وكعادة كل الديكتاتوريين وزعماء دولة تبادل الطرابيش، أجرى بوتين عدة انتخابات منذ العام 2004 تقضي بوصول ديمتري ميدفيديف إلى الرئاسة، ومن ثم إلى بوتين مرة أخرى للالتفاف على الدستور الروسي الذي تم تعديله في العام 2012 ليعطي بوتين الصلاحية لنفسه في البقاء بالسلطة إلى العام 2036. علاقته بالأنظمة الديكتاتورية. بشكل عام تعد الأنظمة الاشتراكية والقريبة من الشيوعية أنظمة استبدادية قمعية، كما يمكن وصفها بحكومات الرجل الواحد التي يحكمها زعيم واحد لا سلطة تعلو على سلطته ولا قانون يجرؤ على محاسبته. ويبدو أن هذا النمط من الزعماء هو ما يعشقه بوتين، فبإمكانه الاستثمار بهؤلاء الزعماء بشكل يخدم مصلحته، فخوفهم على مناصبهم يدفعهم للتحالف مع بوتين الذي يمدهم بالسلاح والقوات إن لزم الأمر مقابل المال والنفط والمرافق والقواعد العسكرية وما إلى ذلك من امتيازات. تطورت علاقات بوتين بالأنظمة الديكتاتورية بشكل هائل خلال سنوات حكمه، وقد استخدم بوتين عدة أوراق مهمة في جذب زعماء الأنظمة الديكتاتورية. فقد كانت الثورة السورية موطئ قدم لروسيا الأول لدعم رئيس النظام السوري الديكتاتوري بشار الأسد عسكريا، وكانت فرصة بوتين ليثبت لبقية الديكتاتوريات حول العالم أنه منقذهم الوحيد وحامي مقاعدهم، كما فعل مع بشار الأسد الذي أوشك على الانهيار. وفيما بعد اتخذ بوتين من سياسة إبرام عقود صفقات السلاح واحدة من أهم أوراق اللعب مع الأنظمة الديكتاتورية، كصفقات بيع أسلحة S-300 و S-400 والأسلحة التقليدية الروسية، وعقد معاهدات الصداقة والدفاع المشترك، وتبادل الامتيازات والإعفاءات التجارية وما إلى ذلك. وعلى وجه الخصوص مع أسوأ الزعماء حول العالم كالرئيس الفنزويلي نيكولاس مادورو والبيلاروسي ألكسندر لوكاشينكو وزعيم كوريا الشمالية كيم جونغ أون ومرشد الثورة الإيرانية علي خامنائي، كما قدم الدعم لحركات انقلابية عديدة حول العالم، كان أشهرها وأحدثها الدعم العسكري الممنوح للعقيد الليبي
خليفة حفتر. بوتين في عيون الغرب. ينشق الموقف الغربي وخصيصا دول حلف شمال الأطلسي إلى شقين. الأول يرى في بوتين شيطانا يشعل فتيل الحرب الباردة التي يتم التجهيز لها منذ أكثر من 60 عاما، ولا بد من مواجهته والصدام معه عسكريا، وأن الحرب لا مفر منها عاجلا أم آجلا. بينما يرى الفريق الثاني أن بوتين رجل دولة ويسعى لإعادة توحيد الجمهوريات السوفيتية وخلق توازن عسكري في القارة العجوز بين السوفييت والناتو. وأيضا لا يرى الفريق الثاني أن هذه الأسباب مبررا لبلطجة بوتين العسكرية والتلويح بالتصعيد. وكلا الفريقين غير جاهزين لتحمل أي خسائر، فجميع البلدان الأوروبية لا تزال متأثرة اقتصاديا واجتماعيا بجائحة فيروس كورونا، والظروف غير مناسبة للخوض في حرب مع روسيا أو غيرها. وعلى ما يبدو أن الناتو سيخوض حربه مع بوتين بالوكالة، حيث سيمد أوكرانيا بالدعم العسكري واللوجستي والمالي لمواجهة روسيا. فإن صمدت أوكرانيا وتمكنت من الحفاظ على سيادتها يكسب الأوروبيون حربهم بالوكالة، وإن خسرت أوكرانيا حربها مع روسيا ستكون أوروبا مجبرة على الخوض في مواجهة مباشرة مع روسيا، مع أول بلطجة لبوتين تلحق بهم أي مخاطر. وأنت عزيزي المشاهد، بعد مراجعة مختصرة لحياة بوتين، هل تعتقد أنه سينصاع للضغوط الدولية المفروضة عليه وينسحب من أوكرانيا، أم أن بوتين أصيب بجنون السلطة ولن يتراجع عما أقدم عليه؟